مرات تقف بموقف الحيرة بين ترجع لأهلك لو تروح وياه. خيروك إذا أخذت تروح وياه بعد ما نشوفك، لو ترجع لأهلك وتظل يمهم وتعوفه. نبي نرجع لهن لو نبلهم، نبي نرجع لهن لو نبلهم، ابعدوا والبعد غير لون ابلهم. الله يحفظك. نبي نرجع لهن لو نبلهم، ابعدوا والبعد غير لون ابلهم، بعد شير الضعنهم لو نبلهم بديرتنا فلا يصلون لي. تبالعرس وتخيلته هو وسلمت على الخطار قوة، بالعرس وتخيلته هو وسلمت على الخطار قوة، قالوا لي كل شي يريد تجديد حسبالهم حبيته توه، من كنت بالكاروك جابوا لي طاريك، ما أصرخ من الجوع كنت أصرخ عليك.